عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا. عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا. يعطيك العافية أستاذ. تأمرونا بشيء قبل ما تغادرونا أستاذ؟ ولك أنت مين بعتك ولا؟ وليش لاحقني على الدعسة؟ عفوا أستاذ، أنا ماني لاحق. شمتانين فيي أنت وجماعتك ما هيك؟ شو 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 انا من وشي تضرب أنت واللي بعتك. ايه أمرك. أخ بس لو أعرف مين اللي حفر لي عند الوزير وخلاه بالنهاية يتهمني ويصرفني من الخدمة. ولك العمى في قلبك، لك شو صاير لك أنت؟ خير سيدي، في شيء لا سمح الله؟ طبعا في، لكان ما في؟ يعني أنا عملت شيء غلط لا قدر الله؟ لك العمى في قلبك العمى، شو إنك قصير نظر. لك معقول تتلاعب بديلك والشكاوى عم تنهال عليك مثل زخ المطر، وانت ما صار لك مدير عام الشركة غير شهرين؟ صدقوني يا سيدي الحساد كثير كتار وكلهم بيتمنوا يشوفوني على الخازوق. خلاص بل حكي من فوق لسطيح يا نصوح. هذا التقرير كاتبينه فيك موظفين محترمين عندك بالشركة، عم بيقولوا انه بدك تشتري مواد للمعمل اغلى 30% من سعر السوق. بقى شو بتقول؟ الله وكيلك يا سيدي، وكيل السماء والارض هالشي ما صار. بعرف انه ما صار، بعرف، بس بده يصير، لانه حضرة جنابك موطد علاقتك مع واحد متعهد اسمه نعيم القناص، وهو اللي رح يدبر امورك، صح؟ الله وكيلك يا سيدي، لا بعرفه ولا بيعرفني، صدقني اذا بيفوت من هالباب قدامي وبشوفه ما بعرفه. طيب على عيني، عود لشوف، عود. قلي شو قصة هالصور هاي؟ هاي صورتك انت وياه قاعدين بجنينة باخر انسجام وانشراح، وبتقلي ما بعرفه؟ تفضل شوف بعينك. سيدي هدول الصور اكيد مركبين تركيب، لانه معلومكم بهالايام صار في تقنيات حديثه، يعني كمبيوتر جرافيك، يعني في شيء فظيع سيدي. ولك حاجتك خلطه يا نصوح، حاجة لحمه. بدك تكذب على حالك كمان وتغطي قرص الشمس بورق الشجر؟ الذنب راكبك من فوق لتحت، ولو كانت هاي اول مرة بتتلاعب فيها وبتلهط كنا قلنا سبحان من لا يخطئ، بس ريحتك بالشركة فاحت والكل بيعرف انك عم تبلع. انا عم ببلع يا سيدي؟ معقول؟ يا نصوح افهم علي بقى ولا تقاطعني. انا لو ما كنت بخاف رب العالمين وما بحب ضر البشر كنت حولتك مع الادلة لهيئة الرقابة والتفتيش، بس هلا رح اكتفي باعفائك من منصبك. بقى فورا بتضب اغراضك وبتروح على بيتك. يعني مؤقتا سيدي ولا لا مو مؤقتا، يعني نحن جربناك وسلمناك، واللي بجرب المجرب عقله مخرب. الله معك، مع السلامة. بس أنا يا سيدي، بس الله معك، مع السلامة. حاضر. حط الصور. مع السلامة. مع السلامة يا أستاذ نصوح، ستور ما شفت منها. ها؟ الله معك، مع السلامة، بأمان الله. خلينا نشوفكم أستاذ، ها؟ لا تقاطعونا. شمتانين فيه مو هيك؟ ماشي الحال، بسيطة بسيطة. يا حباب. مور استاذ. دخيل عينك، بدي فنجان قهوة سادة يكون مغلي منيح، لا تنسى المي. هلا عيني. أهلين سيد نعيم. شو أخبارك؟ شلونك؟ خبرتك على البيت وعلى الشركة ما كنت لاقيك. معك حق معك حق، بس أنا صاير عندي شوية ظروف صعبة. يا سيدي الله يعطيك العافية. بالمناسبة شو صار بالمناقصة اللي قدمنا لك إياها؟ تأخرنا كثير نصوح بيك. معك حق مزبوط، بس الحقيقة أنا مالي عرفان شو بدي أقول لك. شوف أستاذ نصوح، إذا مستقل المبلغ اللي دفعت لك إياه ممكن أدفع لك أكثر، لأنه هي المناقصة بتهمني كثير، ما بدي تفلت من إيدي، الله يرضى عليك. لا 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 صدقني مو هيك القصة. طيب شو القصة لكان؟ فهمني الله يرضى عليك. القصة إنه أنا امبارح الوزير عفاني من الإدارة. شو عم تحكي أنت؟ يعني عفوك من وظيفتك؟ ايه والله هذا اللي صار يا سيد نعيم. يعني انت هلا ما عاد لك صلاحية وما عاد صرت مدير عام؟ لا والله مع الاسف، انا هلا من شوي طلعت من بيتي واجيت لهون على الكافيتيريا، جاي على بالي شم شوية هوا. عم تشم هوا؟ ايه مرحبا هوا، صار لي ساعة عم بسمع لك وانت عم تحكي طالع نازل، وانت خالصة صلاحياتك؟ يا سلام، يلي استحوا ماتوا فعلا. لك الحقير سكر بوشي، بس امبارح كان عم يلحقني مثل الكلب. بس شو بدي اقول؟ اخ اخ يا زمن العجايب، اخ. تفضل. هات لك هات، يسلموا الديات. ها انت هون؟ اهلين. اهلين استاذ نصوح. اهلين ابو خلدون، نورت والله. شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا شلون صحتك؟ شرف شرف، تفضل. الله يزيدك شرف. مشتاق لك والله. تسلم لي عينك الهي. يا ميت اهلا وسهلا. شو بتشرب؟ شو اطلب لك؟ اتركني هلا، ما بدي اشرب شيء. شو قصتك يا ابن الحلال؟ وين غاطت انت؟ قسما بالله اشتقت لك يا رجل. خليها لربك يا شيخ، قسما بالله عقلي رح يطير من راسي. لا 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 لا، خير، شو صاير معك؟ لساتك بشركة الأدوات الحساسة؟ لا والله، بس الوزير عفاني من إدارة الشركة. شو هالحكي؟ يعني هلا الشركة بلا مدير؟ ايه نعم يا سيدي بلا مدير. أنا بصراحة أعصابي تلفاني، مشان هيك طلعت من البيت وإجيت لهون، قلت بشم هوا وبريح أعصابي شوي. طيب ليش عفوك من الإدارة؟ شو السبب؟ هيك حسد وضيقة عين، الله وكيلك ضلوا هالأوادم يشتغلوا فيني لحتى جابوني برا. طيب قوم لعندي على الفيلا حتى نحكي على رواق، قوم لقلك قوم. ما في مانع، بس أنا ما بدي أعطلك عن لك قوم خلصني هلا، قوم. حاضر. تفضل. شريف. وبكل بساطة بيقول لي السيد الوزير اترك الإدارة وروح اقعد ببيتك. ايه بسيطة أخي نصوح، بسيطة، لا تاكل هم، كل شيء له حل إن شاء الله. شلون يعني له حل؟ خايف ينسوني يا أبو خلدون. هي أبو عزمي ليك، الرجال صار له 3 أشهر قاعد ببيته بعد ما أقالوه من وكالة الوزارة، وما حدا عم يسأل عنه، لك حتى مجرد سؤال. ايه بس أنت ما بينخاف عليك. شلون يعني؟ هلا قبل ما تسألني شلون، أنت عرفت مين كان عم يرفع فيك تقارير أو عم يدس عليك عند السيد الوزير؟ طبعا عرفت، كيف يعني ما عرفت؟ بس للأسف عرفت بوقت متأخر. ومين هو بقى؟ أنت قول مين هن، مو مين هو. كتار يعني؟ ولك آخ آخ، شو بده يحكي الواحد ليحكي؟ الله وكيلك عاملين لي بهالشركة عصابة ما بتخاف الله، وعددهم 5. عمر رئيس الديوان، والمهندس مرهف اللي مستلم صيانة الآليات، وتامر رئيس قسم الإنتاج، ورنا موظفة المحاسبة، وسكرتير بيشتغل عندي اسمه أبو يحيى. أوف، والسكرتير كمان؟ ليش هيك عم تضحك أبو خلدون؟ عم بضحك لأنك يا صديقي وعدم المؤاخذة غشيم، وما عرفت تشتغل يا أستاذ نصوح، ما عرفت تشتغل أبداً. والله يا ابن عمتي بكون شاكر فضلك إذا خدمتني هالخدمة، وما رح أنسالك هالفضل طول العمر. إيه نعم متأكد. لا لأني اليوم شفت المدير السابق وقال لي المنصب لساته شاغر. يا سيدي الله يخلي لنا إياك ويديمك للمعروف. الله معك، سلم لي على العمة، مع السلامة. طيب ما عرفت ليش شالوه لنصوح من الإدارة؟ بيظهر ماسكين عليه رشاوى وفساد. طيب ابن عمتك درغام ما بيقدر يحطك بداله؟ ولو درغام من أهل الحل والربط وأنت بتعرفي هالشيء. يعني وعدك وعد أكيد ولا سايرك مسايرة؟ لا لا شو سايرني؟ الزلمة رح يحكي مع الوزير فورا ورح يرشحني ويدعمني عنده. يعني فكرك الشركة هي شركة الأدوات الحساسة أحسن من الشركة يلي أنت فيها؟ طبعا أحسن بمليون مرة، لأنه شركتي جربانة ودائما مفلسة وميزانيتها مكسورة وخسرانة. الله وكيلك عندي عمال ما قبضوا ليرة واحدة من 4 شهور. بس إن شاء الله يلحق يحكي مع الوزير قبل ما يعينوا حدا تاني. بصراحة هذا اللي خايف منه، خايف ليكون في حدا معين بذهن الوزير وناطر فرصة لحتى يسلمه. حاكم 1000 واحد عم يسن اسنانه على هالمنصب. ايه والله إذا كانت هالشركة من نصيبك فأول شغلة لازم تعملها إنك تاخذني مشوار على ماليزيا مثل ما وعدتني، ولا شلون؟ يعطيكم العافية شباب. أهلين تامر. دويتو؟ دويتو مين تعين مدير لشركتنا؟ عم يقولوا المهندس اسماعيل. إيه لا يا سيدي ما حزبت. مو المهندس اسماعيل. اوف، مين لك؟ ابو خلدون، ناظم ابو سقفين، وهي الجريدة. اوف، إيه بس هذا مدير شركة الأقلام الناشفة. ايوه. إيه شو جابوا لعنا ها؟ إيه شو بيعرفني؟ إيه بس هذا بشركته وماشي حاله، وبيقولوا عنه بلهموت كبير. سيدي ولا يهمك، إذا كان حابب يلعب بديله نحن اللي بنعرف دواه. الو يا اهلين ست رنا. ايه والله سمعنا، هلا تامر قرا خبر من الجريدة. يا ستي إذا ما بيمشي مزبوط منطيره بليلة ما فيها ضوء قمر. قلتك صرنا مطيرين 2 قبله. مع السلامة. أنا بشكر من قلبي كل واحد هناني بالمنصب الجديد، سواء إجا لعندي على المكتب أو شافني بالطريق أو إجا لعندي على البيت، وسواء جاب لي باقة زهر أو ما جاب، وثبت لي بالدليل القاطع إنه المحبين كتار ولله الحمد، وما راح أنسى محبتهم إلي أبداً. والحقيقة أنا جمعتكم اليوم حتى أقلكم إنه لازم ننسى الماضي بما في ذلك أفعال المدير السابق ويلي قبله، ولازم نطلع على المستقبل ونرفع شعار جديد، وهو لا كلام ولا أقوال بل أفعال. أنا مثل ما بتعرفوا كلفت بمناصب كثيرة، وكنت دائما عند حسن ظن يلي سلموني، وأنا دائما بحب الصراحة، بأنقدوني ولو بوشي، بس أرجوكم لا حدا يطعني بظهري ويرفع فيه تقارير كاذبة لهون وهنيك. المناقصة طولت كثير يا أبو خلدون، يعني لإمتى؟ معلش بدك تطول بالك علي شوي أستاذ نعيم. على عيني بطول بالي، بس لازم تضمن لي النتيجة، وبيني وبينك خايف يروح انتظاري فافوش. اصبر شوي يا أستاذ نعيم، تاكل طيب، خليني رتب الأمور على هدوء. يعني فكرك ما راح اطلع بوش من المناقصة؟ الله وكيلك دافع دم قلبي، المواد من شهرين دافع حقها. لا تخاف لا تخاف، شبك شبك مقطوع حيلك، طمن. من حقي انه خاف، لانه الاستاذ نصوح كان يقول لي لا تخافوا، لك شو صار فيه؟ انا اسمي ابو خلدون، ناظم ابو صقرين، وما دخلني لا بنصوح ولا بصفوح. يعني مختصر العبارة، يعني نصوح الله يصلحه ما عرف يشتغل، ما عرف كيف تساس الأمور. شو عم تقرا على وش الصبح؟ بعدين بتعرفي. ليش بعدين؟ ما بصير أعرف هلا؟ لا بصير، ليش لحتى ما يصير؟ الحقيقة أنا عم بقرا السيرة الذاتية والتقارير الخاصة بكل موظف عندي. طيب ليش هدول بالذات؟ يا ستي هدول عاملين عصابة بالشركة وعاملين حالهم شرفاء، وكل ما اجى مدير بيطيروه. وليش عم تقرا أضابيرهم؟ شو رح تستفيد من هالقصة؟ بدي أعرف كل شيء عنهم وعن أوضاعهم. طيب ليش؟ بعدين بتعرفي. صباح الخير أستاذ. أهلا أستاذ عمر، أهلا وسهلا ومرحبا. أهلين وسهلين، تفضل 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 ارتاح. شكرا أستاذ. أهلا وسهلا ومرحبا أستاذ عمر. الحقيقة أنا سمعت عنك وسمعت إنك نشيط بعملك وبتحترم شغلك. هذا واجبي أستاذ، من الطبيعي يكون هيك. معك حق، هذا واجبنا كلنا، بس أنا سمعت، وأرجوك لا تفهمني غلط، إنك بتتأخر أحياناً عن الدوام 10 دقايق أو ربع ساعة. بقى ممكن أعرف شو السبب؟ بالواقع أستاذ أنا ساكن بالضاحية الشمالية، والمواصلات شوي خفيفة وصعبة، وبعدين أحياناً بضطر آخذ الأولاد بكير لبيت جدهم لأنه أمهم معلمة. ليش ما عندك سيارة؟ لا والله يا سيدي ما عندي سيارة. ما فهمت علي، يلي بقصده إنه أنت مالك مستلم سيارة من الشركة؟ لا أبداً. شو الحكي؟ معقول؟ وليش مالك مستلم سيارة؟ ما بعرف، قال ما بيطلع لي. وليش لحتى ما يطلع لك بقى؟ يا سيدي بيطلع لك ونص، وإذا كان ما بيطلع لك أنا رح أدبر لك السيارة بشكل استثنائي وأتحمل المسؤولية. قالوا أعطيني المرآب. قالوا مرحبا أبو كامل، كم سيارة واقفة عندك أنت؟ طيب وينك؟ بتسلم لي البيجو فورا للأستاذ عمر. أيوة اليوم، مفهوم؟ الله معك، مع السلامة. هو صحيح السيارة قديمة شوي بس قوية كتير، ها، وأول السنة رح نعمل لها صيانة كاملة بإذن الله. أنا ما بعرف كيف بدي أشكرك يا أستاذ، السيارة بتحل لي مشاكل كتيرة. وراح أعطيك من المخصصات 200 لتر بنزين بالشهر، منيح هيك؟ كتر خيرك يا أستاذ، الحقيقة ما بعرف شو بدي أقول لك. لا تقلي شيء، أنت بتستاهل. طيب أنا بستأذن. الله معك أستاذ عمر، الله معك، مع السلامة حبيبي، الله معك، شرفت. صباح الخير استاذ مرهف. اهلين وسهلين، صباح نور استاذي، اهلا وسهلا. خير، ليش واقف هون؟ مانك شايف عم انتظر باص الشركة. ليش امتى بيجي؟ يعني تقريبا هلا وقته. اصبح طلع لقلك، طلع حتى وصلك. العفو منك يا استاذ، ما رح اعذبك يا عيب الشوم. ليش رح احملك على كتافي؟ اطلع اطلع، بعدين في شغله ضرورية بتخصك بدي ابحثها معك. اهلا وسهلا ومرحبا، تفضل استاذ مرهف، تفضل. شكرا استاذ. الحقيقة الموضوع يلي بدي ابحثه معك هو كالتالي. الوزارة طالبه مني ترشيح مهندس مشان يروح دورة 6 أشهر على فرنسا بخصوص الآليات الجديدة. ولما استعرضت أسماء الفنيين والمهندسين بالشركة ما لقيت أحسن منك حتى يروح على هالدورة، يستفيد ويرجع يفيد. يعني عن جد ألف شكر لك أستاذ. لا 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 تشكرني، هذا واجبي، وبعدين صدقني أنت بتستاهل. طيب وإمتى الدورة أستاذ؟ ببداية الشهر القادم، وأنا من هلأ راح أرفع اسمك للوزارة. بس بدي منك شغلة واحدة. من عيوني أستاذ، أمور. لا تقول لحدا عن هالموضوع، بغاروا منك بعدين. لا يا أستاذ، يا عيب الشوم. أهلا وسهلا. شيء ثاني؟ لا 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 لا، أهلا وسهلا. يعطيك ألف عافية. أهلين أستاذ. شكرا لك. الله معك. مرحبا شباب. اهلين تامر. شو خير ان شاء الله؟ بلاقيكم مبكفين بالقعده بالكافيتيريا اليوم. اخي بس بكره حضرتك تتجوز ويصير عندك اولاد ينططوا بوشك ومرة تنق فوق راسك كل يوم، بتصير بتهرب قبلنا من البيت. ايه استاذ تامر، بيني وبينك ناوي تخطب ولا لا؟ ما صار نصيب لسه. يعني لهلا ولا وحده حظيت باعجابها؟ بلا بلا، في وحده عجبتني بس مو معبرتني. ايوه عرفتها، قصدك موظفة الديوان فداء ما؟ والله اذا كانت هي معناتها عرفت تنقي. ولك المشكلة مو هون، المشكلة انه الخطبة والجوازة بدها مصاريف، والراتب يا دوب يكفي لنص الشهر. اي مو لتوافق فداء بالاول. صباح الخير. صباح الخير. يا صباح الخيرات والليرات انسة فداء. امريني. المدير العام نقلني لعندك، تفضل. ايه ايه شو عليه، اهلا وسهلا. بس ما تكون تضايقت مني ها؟ لا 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 ابدا، انا بدي اتضايق منك، استغفر الله، معقولة؟ طب وين مكتبي؟ تفضلي عندي هون مؤقتا، لانه الاستاذ شريف اخذ اجازه مرضية. ايه قبل ما انسى، المدير العام بده اياك هلا. انا نقلت الانسة فداء لعندك حتى تساعدك، لانه الاستاذ شريف رح يتقاعد وعم ياخذ اجازات مرضية كثير، وانت بدك مين يساعدك، مو هيك؟ مزبوط مزبوط استاذ، تمام. على كل حال يا استاذ تامر، إذا كنت مالك رغبان بالآنسة فداء قل حتى أنقلها من عندك فورا. لا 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 أبدا، استغفر الله، يعني الآنسة فداء كثير نشيطة. بالمناسبة والكلام بيناتنا ها، أنا أول الشهر رح أغير لجان الشراء، لأني على هوا ما فهمت ولاحظت ولمست، يعني هاللجان سمنت كثير وكل واحد فيهم عمل له قرشين نضاف، وبتصوري أنت رح تكون ضمن لجان الشراء. الحقيقة أستاذ أنا بتشكرك كثير على هالثقة، بس رجاء خلي الحديث بيناتنا، لأنه العيون مفتحة علينا وأولاد الحرام كتار وخربوا بيت مديرين قبلي، مو هيك؟ طبعا طبعا مزبوط، على راسي أستاذ. الله يسلمك، يا أهلا وسهلا حبيبي. تأمروني بشيء أستاذ؟ أهلين أستاذ سامر، يا ميت مرحبا. أهلا وسهلا، الله معك. الو الو، يسعد صباحك ابو خلدون. دخيلك يا ابو خلدون، انا على نار، ان شاء الله بتيتوا بالمناقصه. إيه طول لي بالك شوي يا استاذ نعيم، كل ما جعت بتاكل طيب. لسه بتقلي بتاكل طيب، لامتى يعني؟ بس حط كل الطيور بالقفص، وبصراحة مو بقيان قدامي غير شوحه وغراب. طيب طيب، مع السلامة. تفضلي ست رنا. مرحبا استاذ. اهلا وسهلا ومرحبا، اهلين وسهلين، تفضلي ارتاحي. شكرا شكرا. الحقيقة يا ست رنا، انا دريت انك قدمتي طلب على دور المدير السابق الاستاذ نصوح، طلب مشان تنتقلي على ادارة الفرع رقم 7، صحيح؟ مزبوط استاذ، لانه بصراحة هذا الفرع قريب من بيتي، بس المدير السابق ما وافق. الحقيقة مو حقه ما يوافق منوب، ولهالسبب أنا رح أنقلك على الفرع اللي طلبتيه، ورح حقق لك هالرغبة، ورح كلفك كمان برئاسة قسم المحاسبة هنيك، لأنه الرئيس الحالي رح يطلع تقاعد بعد فترة. بقى شو رأيك؟ الله يطول عمرك أستاذ، أنا ما عندي مانع أبداً أبداً. إذا قدمي لي طلب وأنا حوافق لك، ورح طالع أمر إداري برئاستك لقسم المحاسبة. شكراً شكرا كثير استاذ، أهلا انا كثير وسهلا. ممنونتك. اهلا وسهلا ست رنا، مع السلامة. دخلي ابو سامر فورا. حاضر استاذ، حاضر. مرحبا استاذ. ايه ابو سامر؟ يا سيدي. شو بك؟ ليش واقف هون؟ ليش عم تتنصت ورا الباب؟ لا انا قسما بالله ما بتنصت انا استاذ، ما بعملها، بس كنت ايه ماشي الحال، ماشي الحال، اطلع لبرا هلا، اطلع. امرك استاذ. تفضل ابو سامر عود. كم عرض اجانا مشان مناقصة المواد الأولية؟ 18 عرض سيدي. ومين اللجنة اللي كانت بدها تفض العروض؟ سيدي عبد السميع بيلاني وياسر فيصلي. لا لا، شو الاسماء المعتة هي؟ أنا رح طالع قرار بتشكيل لجنة جديدة تكون جريئة ونزيهة. مثل ما بتأمروا سيدي. أستاذ عمر، قدريت على مين رسيت مناقصة المواد الأولية؟ على مين؟ لك رسيت على هذا النصاب المحتال الحرامي، شو اسمه، نعيم القناص. وانت شو عرفك؟ هلا طلعت لجنة فض العروض من الاجتماع وكان معهم الأستاذ أبو خلدون. وانت شو لك علاقة بهالشغلة؟ ليش عم تحشر حالك فيها؟ ايه بس هذا نعيم نصاب وحرامي، ما بتتذكر صفقة الكمبيوترات اللي باعها للشركة؟ لك حبيبي انت مالك علاقة بهالشغلة، اللجنة والمدير هن اللي بيتحملوا المسؤولية، بقى ليش عم تحشر حالك بالنص؟ ايه والله شايف لك هالمدير ألعن من اللي قبله. لا ابو يحيى رجاء، لا بقى تحكي لي عن المدير اي كلمة ثانية، وتفضل اطلع من مكتبي ولا مطرود. بس انا عم اقول لك رجاء اطلع من مكتبي، تفضل. وما فيش حاجة تيجي كده. اهدى حبيبي كده ورجع زي زمان. يا ابني اسمعني، هتدلعني وتاخد عيني كمان. حبيبي قرب، بص وبص بص، زعلان ازعل ازعل. استاذ سامي، ونص. عرفت على مين رست المناقصة؟ نعم. المناقصة عرفت على مين رست بالاخر؟ أنو مناقصة؟ مناقصة المواد الأولية لمصانع الشركة. لك وأنا شو دخلني؟ إن شاء الله تفسع على العفافيت الزرق. زعلان ازعل ازعل ونص، يا ابني اسمعني، هتدلعني وتاخد عيني كمان. مفيش حاجة تيجي كده، اهدى حبيبي كده وارجع زي زمان. مرحبا ابو يحيى. استاذ عمر، استاذ انتم ما لازم تسكتوا ابدا عن الشيء اللي عم يصير بالشركة. خير، شو اللي عم يصير؟ شو اللي عم بيصير؟ استاذ هي المناقصات عم تتفصل تفصيل على قياس شخص معين، والشركة كل ما لها لورا، وكل الحق على هذا الشخص. ابو يحيى الله يخليك، انا مستعجل ومالي قدران هلا اسمع شيء، بعدين بتحكي لي. ولا اقول لك ما عاد بدي اياك تجيب لي هيك سيره بالمرة، وعلى المدير العام ما بتحكي ولا كلمة مرة ثانية، فهمت؟ شو عم تساوي هون يا انسه؟ عفوا انا بدي اسالك هذا السؤال، حضرتك شو عم تعمل هون؟ شو جاي اساوي هون؟ هذا مكتبي، انا سكرتير المدير العام. ايوه هلا فهمت عليك. ايه تفضل. نقلوني على البادية؟ عفوا ما سمعت، لوين ناقلينك؟ بالناقص عمرك ما ترد. إن شاء الله فيها ألف صحة وعافية يا أبو خلدون. على قلبك يا سيدي، الله يخليك. قسما بذات الله، قسما بذات الله ما حدا برد لي ناري غيرك. إيه طبعا، لأني قلعت لك عيون كل المتعهدين. وأنا ما رح أنساك أبدا. تسلم لي عينك. يا سيدي شغلة. مرحبا. اهلا وسهلا، اهلين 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 استاذ نصوح، تفضل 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 تفضل. لا شكرا. شو يا سيد نعيم، شايف المناقصة رست عليك بالاخير؟ والله يا سيدي مزبوط الحكي، بس الفضل الاول والاخير بيرجع لابو خلدون، لانه عرف يشتغل صح ويتكتك على الاصول. هيك لكان. طبعا لكن بدك هالكم صعلوك يوقفوا بوشي؟ ولك حبيبي خبرة 25 سنة بالإدارات، وين بدها تروح؟ هيك الناس بيشتغلوا هيك. فرفور، ماما فرفور، فرفور قوم بقى، صارت الساعة 1 الظهر. قوم امي، لك قوم خلصني، ليش ما تفوت هون بالديوان؟ لك خلصني بقى. هلا بتجي ام غندور وبتلاقيك ملوح هون بالديوان، حلوة يعني؟ لك عم قول لك قوم، ما بدك تقوم ما هيك؟ ماشي انا بفرجيك. قوم لقلك، قوم قوم احسن ما ادلع عليك طاسة المي. ها جاي لعندي ام غندور، صار لي سنة ما شفتها، بدي استقبلها هون بالديوان. قوم اتحرك. مي خلص اتركيني، شو بدك فيني؟ أنا ما قلت لك لبقيت تنام هون بالديوان؟ قوم يلا. أمي بوس إيدك، بوس إيدك تتركيني، مبسوط كثير بالنومة أنا. عم قل لك قوم بلا تنبلة، قوم أحسن ما تشتشك بالمي. ها؟ إيه ما بتعمليها. إيه لا سيدي، بعملها وبعمل أبوها كمان. خذ لك ها. لك ليش هيك عملتي يا عمي؟ الله يصلحك على العملة. لك عم قل لك جاييني ضيوف، قوم اتحرك. فظاعة فظاعة، شو قلبك قاسي يا امي؟ يعني بدك يعني اعطس ورشح وعلي بشي ضعفة؟ لا تخاف، ما رح يصير لك شيء. روح غير اواعيك وتعال ساعدني، يلا. وبشو بدي ساعدك؟ انا كمان جاييني ضيوف. ومين جايك يا بعدي؟ رفيقي غندور. تضرب انت وهالرفيق شو مبهدل. ليش مبهدل امي؟ ليش مبهدل؟ شو عمل لك الزلمة؟ ما ساوالي شيء، بس لانه تنبل مثلك، لا عنده لا شغله ولا عمله. الله يسامحك يا امي، هلا انا تنبل؟ لا يا شو مفكر لي حالك؟ يعني معقولة تسميني تنبل وأنا رفقاتي كلياتهم بسموني الدبور؟ عاد مالي حرك. غريبة أنت يا أمي، عن جد غريبة. ومن لك الحركة بقى؟ يخرب بيت قلبك، صار عمرك 25 سنة ما عرفت تلاقي لك شغلة تطالع من وراها مصاري. شو بدي ساوي إذا مكتب التشغيل بطيء بتوظيفي؟ هلا من كل عقلك رحت على مكتب التشغيل؟ طبعا رحت، شو فكرتيني غبي ولا بليد؟ وعطوك رقم حتى تراجعهم؟ معلوم معلوم عطوني. وشو رقمك بعدين؟ 225510. ايه ها، عيش يا كديش لينبت الحشيش، بكره بتتجوز وبصير عندك اولاد وبتصير جد وما راح يجيك دور بهالوظيفه، بقى لا تسن اسنانك. هلا هيك فكرة؟ لك يا اجدب، يلي بيعتمد على الحكومة بكون ناقص عقل ودين. إيه طيب والله حيرتيني، شو بتريديني ساوي لكان؟ بدي اياك تتحرك وتلاقي شغل لحالك، شب طويل عريض، حلوة قعدتك مثل البنات بالبيت، يخرب بيتك شو مطيلس. ايه ما حدا عم يشغلني يا امي، والله ما حدا عم يشغلني، بروح لعند العالم بقول لهم عندكم شغل لإلي، بيقولوا لي ما عنا، بيقوموا بيكسروا لي بخاطري، والله بيكسروا لي بخاطري، برجع على البيت وبنام. اصلا هذا احسن شيء بتساويه، قال يا جامع انت مسكر وانا منك مستريح. ها يمكن اجت رفيقتك. قوم غير اواعيك والبس، يمكن اجى السئيل رفيقك، قوم لبين ما افتح الباب. صباح الخير خالي. اهلين غندور، فوت. فاق فرفور ولا لسه؟ فاق، فوت لإلك، فوت. يلا. شلونك خالي؟ شلون رضاكي علينا؟ الحمد لله ماشي الحال. ما قلت لي شو عم تشتغل انت بهالايامات؟ ولا ان شاء الله انت الثاني مسجل بمكتب العاطلين عن العمل؟ لا اعوذ بالله، شو جنيت لحتى اشتغل هالشغلة؟ هي شغله التنابل، هي شغله يلي بده مين يعطيه اللقمة ويعلك له اياها ويطعميه اياها. حلو كثير هالحكي، معناتها شو عم تشتغل انت؟ شغله هيك على قد الحال، قرصون بقهوه. شو عليلك ابني؟ شغل مو عيب. مثل ما بتعرفي خالي، انا وفرفور ما تعلمنا بمدارس ولا تبع علم، بقى ليش حتى نتكبر على الشغل؟ كلامك حلو كثير يا غندور، بس فرفور عاطيني فكرة تانية عنك. بالله؟ هاتي لشوف شو حاكي لك عني. ايه لا، قلي انت بالاول بعدين انا بقول لك. ميري خالي، انت قديش عم تطالع باليوم؟ يعني شغله 300 400 ليرة، واذا في شغل عم لحق لي 500 ليرة. برافو عليك، مناح كثير هدول. بس على هوا ما فهمت من فرفور انه انتوا الاثنين بالهوا سوا. بالهوا سوا؟ شلون يعني بالهوا سوا؟ يعني انت الثاني بتنام للظهر وما عندك لا شغله ولا عمله. ليك الملعون ليه؟ هلا هو عم يحكي عني هيك؟ ايه والله هو هيك عم يحكي، انا ما عم جيب شيء من عندي. صدقيني يا خالي، لولا ما كان المطعم مسكر اليوم ما كنت شفتيني عندك بالبيت، بس المداخن مصطومه وعم يعزلوها بالمطعم، ومشان هيك اخذت اجازه اليوم انا. لك اهلين غندور. اهلين فرفور. شلونك؟ انت كيفك؟ لك فرفور، شلون بتقلي انه غندور عطال بطال مثلك وما عنده لا شغله ولا عمله؟ شو بيعرفني؟ ليش لقيت شغل؟ لقيت شغل؟ ما الي 5 شهور عم بشتغل ولا عم تجدبها؟ والله ما بعرف، نسيت. ايش وعقلي دفتر انا؟ بسيطة خالي، بجوز ما اجت مناسبة يقول لك اني اشتغلت. المهم هلا جاهز حضرتك ولا لا؟ ليش لوين اخده؟ بدي ارجع على شغلة صغيرة اشتريتها امبارح. يلا خاطرك خالي، ادعي لنا. مع السلامة. خاطرك امي، هاتي ايدك لبوسها. اتركها، هذا اللي شاطر فيه، تبويس الايدين وبس. الله يخلي لنا اياكي. لنشوف هديك كمان. قومي انت الثانية، قومي، الأرض ترضي، حاجتك نوم بقى. العمى، شو هالولاد اللي عندي أنا؟ لك امي انا مالي نايمة، انا فايقه صار لي ساعة وعم بتقلب بالتخت مثل الحية المشوبه، بس ما بعرف كيف حاسه حالي هيك بدني مرخي. قومي، حاجتك بلاده. لك تحركي، لك قومي هلا هلا. لك امي شوفي شوفي. غندور، غندور رفيقه لاخوكي، صار له 5 اشهر عم يشتغل ونحن ما عنا خبر. شو يعني اذا اشتغل؟ شو نعمل له نحن؟ لك يا سميرة، فهمي علي مرة وحدة بس، اخوكي خبى علينا هيك خبر مشان ما نقول له روح اشتغل مثل رفيقك، وبصراحة حسيته غيران منه كثير. شو هالحكي ماما؟ معقول فرفور يغار من رفيقه؟ بالعكس لازم يفرح له. هيك لازم، بس اخوكي لئيم ما بيفرح لحدا. طيب شو بده يساوي المسكين يا ماما اذا ما كان عم يلاقي شغل؟ شو ذنبه هو؟ لك بيلاقي، ليش حتى ما يلاقي؟ بس اخوكي خمول وكسول، بده مين يعلفه ويطعميه ويحطه بجيبته خرجيه. كل مرة بيقول لي شلون بدي اجيب مصاري؟ كأنه المصاري لازم تنزل بحضنه من المدخنة. صحيح ماما، بس إذا بدك الصدق فرفور آدمي كتير. هديك المرة شفته قايم بنص الليل قاعد عم يدعي لربه لحتى يبعث له مصاري وحظ. لك الآدمي بيفرح لرفيقه، بيعمل مثله، بهز كتافه بيجيب رزقته، مو بيخلي أمه وأخته يشتغلوا خياطات مشان يطعموه ويسقوه. بس ابني وأنا بعرفه لئيم وحسود كمان. ماما لا تقولي عنه هيك، حرام. خطي خطي. قومي وليه، قومي قومي غسلي وشك والبسي، هلا بتجي ام غندور، خلصيني بقى. تفضلي خالي. يسلموا دياتك تقبريني. اهلين وسهلين. الله يسلم لك اياها، ما شاء الله صايرة صبية. تسلمي نور عيني تسلمي. طمنيني شو اخبارك واخبار هالخياطه معك؟ حاكم جايتك اليوم مشان تفصلي لي شقفتين، وحده الي تنوره عريضة والثانية ضيقه لبنتي. تكرم عينك، طلبك على الراس والعين. شو بدي اقول لك، شو غندور ما اجى لعندكم؟ بلا اجى، اخذ فرفور معه، قال في شغله بده يورجيه عليها. يقبل قلبي شو بيحب ولا فرفور، قال راح يورجيه البقرة. بقرة؟ أنو بقرة؟ غندور يسلم لقلبي، صمد من الشغل اللي بيشتغله بالقهوة 40,000 ليرة، وإجا لعندي وحطهم بين إيدي وقال لي تفضلي ماما هدول لإلك. مثل أخوكي فرد شكل. قمت أنا شو قلت له؟ لا ماما هدول تعبك ورزقتك، نحن ما إلنا علاقة وأنت بتقدر تعمل فيهم اللي بدك إياه. قام الدرسان شو عمل؟ راح اشترى فيهم بقرة وحطها بالبستان. وشو فائدة البقرة خالي؟ يا ستي هالبقرة طلعت حلابة وعم ترمي باليوم تنكتين حليب، اللهم صل على النبي. يعني إذا قلنا بالكيلو 20 ليرة عم يطلع لنا ربح صافي باليوم 500 ليرة، شو بدنا أحسن من هيك؟ إيه والله مناح، إن شاء الله تتهنوا بهالرزقة. لا وابني غندور ما شاء الله حوله بيعرف كيف يحسبها منيح ومخه تجاري وبيعرف كيف يصطادها. مثل أخوكي فرد شكل. إيه ستي أنا ما رح طول عليكم، بتحبي تاخدي لي قياسي أنا جاهزة. هاتي الميزورة سميرة تحركي. يعطيكم العافية. الله يعافيك. شو شايفكم مو على بعضكم، في شيء؟ وين كنت؟ إيه وين بدي اكون يعني؟ مع غندور. ايه وين رحتوا؟ تمشينا، بعدين تركته ورحت دور على شغل. شو هاي الشغلة اللي قال بده يورجيك عليها؟ لك ايه شو بيعرفني، شغلة سخيفة. الله وكيلك هذا غندور واحد مجنون. بس محظوظ، يعني هذا الزلمة محظوظ محظوظ، وكل شغلته حظ بحظ. وليش مجنون بقى؟ قال ليش مجنون؟ قال شاري بقرة. لك شو في شيء بيضحك ولا؟ وإذا كان شاري بقرة؟ ولك يا أمي حدا بيشتري بقرة هالأيام؟ نعمة بقرة. أنا لو كنت محله ما بشتري هالشروة. وشو كنت بتشتري لكان؟ موتور. طبعا بشتري موتور مشان الواحد يشم هوا. سألت حالك منين جاب المصاري حتى اشترى البقرة؟ شو بيعرفني؟ اكيد امه عطته. ايه لا حبيبي، مو صحيح، امه ما عطته شيء، اشتراها بعرق جبينه. لك يا امي هذا الزلمة علاك، ليش تحبوا تصدقوا شو ما بيحكي؟ غندور دايرة مسخرة ومو عرفان الله وين حاطه، بس هو اللهم لا حسد محظوظ، شغلته كلها شغلة حظ بحظ. طب أنا بدي أسألك، أنت عرفان الله وين حاطك؟ حاطه بالفرشة لحتى ينام. اخرسي وليه اخرسي، عم تنكتي؟ اخرسي ها احسن ما اقطع لك لسانك. وعم ترفع صوتك على اختك كمان؟ يخرب بيت قلبك شو لئيم وقاسي. إيه مو سمعان انت شلون عم تحكي؟ هلا خلينا بموضوعنا وقلي. شو بدي اقول لك؟ بس بدي افهم، انت امتى بدك تصير بني ادم؟ لك غندور اللي اقل منك فهم وذكاء عرف كيف يدبر حاله ويلاقي شغل، وعم يقبض راتب شهري، وعم يجي فوقه 15,000 ليرة كل شهر، وحضرتك ضارب الدنيا بسرماية عتيقة. بس بدي افهم، لك شو بك؟ شو صاير لك؟ شو ناقصك لحتى تصير مثله؟ أنا صير مثله؟ ما فشر، ما أحلاني وصاير مثله. ليش بعدي؟ شو عيلته؟ خلص أمي خلص، يعني إذا بدكم ياني أتضايق بتجيبوا لي سيرته لهالزلمة، أنا هذا الزلمة ما بيعجبني بنو. وليش مرافه إذا ما بيعجبك؟ شو بيعرفني؟ الظروف فرضته علي فرض، بعدين أنا بصراحة بحتقره وما بتعجبني تصرفاته. ليش بقى ما بيعجبك؟ لأنه حاطط أمه فوق راسه؟ هلا لا تطلعي لي جناني، يلعن سيرته ويلعني إذا بشوفه بقى. قال بقرة قال، هذا اللي ناقص والله. شفتي؟ رح يموت من غيرته، رح يطق شقفتين، كل ما مدحناه قدامه بيطلع جنانه، غيران من نجاحه، لك رح يطق قهر، ابني وبعرفه، لئيم وحسود كمان. يا رب ساعدني ولا تحرمني من الحظ، يا رب أنا فقير ومعتر وبستاهل منك الرحمة، ارحمني يا ذا الجلال والإكرام، وبعت لي هيك من خزاينك الملانة مصاري، مصاري تطمرني طمر. يا رب المصاري قبل كل شيء، يا رب المصاري قبل كل شيء. بتعرف انه غندور اشترى لأمه ماكينة خياطة على الكهرباء؟ واشترى لأخته مسجلة كبيرة، وكله من ورا البقرة. من ورا شو امي؟ من ورا البقرة ماما. يا رب بجاه قرآنك الكريم وبجاه أسمائك الحسنى كلها بعت لي نتفة حظ، حاكم رح طق شقفتين بلا حظ، وبعت لي كمان شوية مصاري مشان أخزي عين إبليس اللعين. يا رب اسمع لي دعوتي وأجبني دعائي يا من تجيب دعوة الداعي إذا دعاك يا رب. دريتي إنه غندور اشترى أوضة نوم لأمه؟ ومو بس هيك، صار عنده دكانة بالحارة متر بمتر. وبتعرفي هالرزق هذا كله من شو؟ من شو ماما؟ من البقرة. الله يصلحه ويصلح نفسيته، شو حسود. يا رب أتوسل إليك، أتضرع إليك، بعت لي ملاك الحظ ينشلني من اللي أنا فيه. يا رب أنت السميع المجيب. شبيك لبيك، ملاك الرحمة بين إيديك. مين أنت؟ أنا ملاك الرحمة وجاي أخدمك. بحب أقلك إنه الحظ إجاك، اطلب وتمنى، قصور، بيوت، مصاري، اطلب. يعني شو ما بطلب بتلبيني؟ هيك الأوامر يا نور عيني، شو ما بدك اطلب، بس طلب واحد. بدي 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 تقتلي بقرة غندور. عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا، عشنا وشفنا. عشنا.